سعد جايب قصيدة هم مطلعها يقول احزن على ابن العم. اجا طار السعد جايب قصيدة هم مطلعها يقول احزن على ابن العم، واكو بيها شطر كاتب حروفه بدم، وبعد فيها حكي يا سامع تفهم لابن عذابه، لابن عذابه يا ابن محمد تقدم، روح اعرض عراضه وبالعشيره. لابن عذافه يا ابني، اسمع الرباط يلا اديت يا محمد تقدم، روح اعرض عراضه. هذا سعد يقول اولى العشيرة اهتم، هذا بيوم وياك وين، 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 هذا بيوم. يا مسدس ليش ما طلع؟ تبكي على حزنك والقلب. سووا لهم مجال اخوان، سووا لهم مجال. هذا مجال علي سعد مهموم ومنكب، اجي تبكي على حزنك والقلب عطب، تطلبني بدمع ممنون ارد مطلب، ترى فراق العزيز على الاخو يصعب. ترى فراق العزيز اعلى الاخو يصعب، يا دهرين عليك نون، يا دهرين عليك نون، يا دهرين عليك نون، يا دهرين عليك نون، عليك نون، عليك نون، يا دهرين عليك نون، يا دهرين عليك نون، يا دهرين عليك نون. احكوا خالي، شنو السالفة؟ خرسان العرب؟ احكوا امي والله. ابو عباس ومحمد يقول طقني البيم طق، بس وسعوا خوالي. هيدا وسع، هيدا بطل تليفونات ما لك واخذ من اعضاي شليت وبقت بس يسراي شالني. خليك كل الجكاره. ابو عباس محمد يقول هاي الدار واجب نحزن عليها، هاي الدار واجب نحزن عليها، هاي هالهجوات دوم الدوم تلقيها، ثياب الستر عندهم ينهرف بيها، دول ثياب الستر عندهم ينهرف بيها، عنهم سولف التاريخ ظل يشهد لهاليها، فراضة والفراضة انتم انتم ركن الحد او الصد وصياح، انتم ركن الحد، انتم ركن الحد، انتم ركن الحد، انتم ركن الحد، والصد وصياح، والصد وصياح، انتم ركن الحد، والصد وصياح، انتم ركن الحد، والصد وصياح، انتم. يلا عدنان يا المشرك بحزني. ابن سعد يقول وبد ما شاكيت مثل وانتك لابوي اليوم لك وني. ابو عباس يا المشرك بحزني وابد ما شاكيت مثل وانتك لابوي اليوم لك وني. وبعد نشرك بحزنك لا تظل مليات، اجا طار السعد مسرع وطبل البيات، وقال المعذرة وياك انا ما جيت. اجا طار السعد عمت عينه عليكم يا زلم تقضون، يا حلالة الكلفة الابد ما تجفون. عمت عيني عليكم يا زلم تقضون، يا حلالة الكلفة وابد ما تجفون. لا كون الخرية تموت، لا موش انتم تموتون، لا كون الخرية تموت، لا موش انتم تموتون. بعد عدنا حكي ونريد كم تحكوا، بعد عدنا حكي. وقال ابكي ليه وليد العم، قال ابكي ليه وليد العم، قال ابكي ليه وليد العم، قال ابكي ليه.